السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مقطع جديد. مقطعنا اليوم هو vlog، بس vlog وين؟ بالبحيرة. وبس صار زمان عن الفلوجات، بس قبل ما نبلش مقطع تحطوا like و share و subscribe. وهذا أول فيديو اللي ب 2026، إن شاء الله يعجبكم محتوى هاي السنة. وبس يلا نبدأ. كل عم بيسأل شو هاي صوت الأغاني. في سيلاوي عم بغني عند مسرح المجاز، وصعي هذا حساب انستغرام، ضيفوني هون. وبس خلينا نشوف شو أول فعالية حنسويها. okay هلا رح نلعب لعبة على السريع، انا وولد. احمر واصفر، اتوقع بيعرفوها. كل واحد فينا حط قطعة ورح نكمل. يلا لا خليها يشوف. طيب. شكرا. طب يلا. شو الصوت؟ okay كمل كمل. جلسة. صح، قناته تحت بالوصف اذا كان رح تشتركوا فيها. وين؟ وين انت فزت؟ لا. ولا مو هلا المتابعين بيشوفوا. لا لا لا، ما انت مسكر علي هون. اه صح. يلا كمل لكم هاللعبة، يلا العب. okay يلا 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 يلا. وي okay كمل، يلا كمل. يلا يلا خلاص راحت عليك، راحت عليك. اصفر خلاص، لعبت تنتين، لعبت تنتين، لعبت تنتين، لعبت تنتين خلاص. لا لا يا رامي انا بدي العب. خلاص لعبت تنتين نفس الشيء. يلا اخي لا. كمان. انا بالغلط حطيت اصفر. شوف لازم طلعت اصلا ولا. إيه، لا تخافوا. okay يلا حط حط. طيب. okay. بعد راسك يا اخي المتابعين يشوفوا. okay يلا نكمل game. يلا هلا 0 0. لا يا ولد لا. لازم اصفر. شكله بالاصفر. ما بعرف، مركز على الاصفر. اول نقطة. وين؟ ضل معي 3. برضه معي 4. no هلا حطيت اسمه، انت اللي حطيت وحدة. okay يلا نكمل. ها واحدة. okay هلا لازم افوز. غلط نضال. ليه كان عندي؟ انت عندك صحن، تعال عليهم. إيه عليك. واحدة تعال عليهم. طيب يلا حطها حطها يلا. والله كان دورك. لا كان دورك. ارجع للفار، ارجع للفار. okay هلا لازم افوز. okay ورد رجعنا للفار، ورد زعل. فزت وبس، انا فزت ورد easy. يلا نشوف الشيء اللي حسويه. okay رح ندوق الشاي. okay نجرب كمان مرة. والله طيب. هلا بتشوف لسه، هلا بتشوف، هلا بتشوف. حاليا دقيقة 23:07، يعني بقيان 50 دقيقة. 50 دقيقة ورح نلعب الألعاب النارية. يعني الفقرة الجاية رح تكون الألعاب النارية إن شاء الله. يعني إن كملت الفيديو لهون حطوا like و share subscribe. طيب يا أخي والله عم بتعب، يعني تخيل صار سنة عم بصور هذا الفيديو، صار لي سنة. وبس هاي كانت نهاية الألعاب النارية. إن شاء الله تكون سنة جديدة حلوة عليكم وعلينا. وبس هاي كان آخر ليلة ب 2025 وأول نهار ب 2026. وبس، سلام.